شكرا جزيلا سيادة الرئيس. سيادة الرئيس، نحن مجلس النواب هي المؤسسة الإشرافية الأعلى في العراق. اليوم نقدم شكرا وتقديرنا للجنة الأقاليم والمحافظات لاهتمامها بهذا الخرق القانوني وهذا السابقة الخطيرة في محافظة بغداد. نحن نتكلم على قوانين، على تنفيذ قوانين لبناء دولة مؤسسات. هناك إجحاف أو عدم اهتمام بالقوانين وبالكتب الرسمية من قبل مجلس محافظة بغداد. سأعطي على سبيل المثال لا الحصر على الخروقات اللي حدثت أخيرا، وهي ما حدث للسيد عباس مهدي، اللي اعتمد رئيس مجلس المحافظة على كتاب صدر في 12/12/2018 وتم إنهاء عضويته، لكن لا يهتم أو لا يكترث للكتب الأخرى التي صدرت ما بعد ذلك في يوم 26 وفي يوم 27، بحيث حتى البديل قالوا لا نستطيع أن نعطيكم البديل لعدم شموله بالمساءلة وعدالة وهو مستمر عضويته. منو اللي قال ما نقدر نعطيكم البديل؟ المفوضية الانتخابات. المفوضية الانتخابات قالت ما نعطي بديل لأنه عضويته مستمرة لعدم شموله بقانون مساءلة وعدالة، لكن هذا الكتاب جاء غير مطابق للأمزجة السياسية اللي يعتمدها رئيس المجلس المحافظة. لذلك سيادة الرئيس، هذه الحالة يجب الوقوف أمامها، ليست فقط إنصافا لبغداد بل إنصافا للعراق والمحافظات الأخرى، لأنه إذا ما استمر هذا العمل وهذه الخروقات وعدم الاكتراث للقوانين ومؤسسات الدولة سينعكس على المحافظات الأخرى، والمحافظات الأخرى هي أصلا غير مستقرة سياسيا. وإذا ما تزمت شخص في منصب معين بضرب كل القوانين وكل التعليمات وعدم الاكتراث إلى البرلمان ولا إشراف البرلمان، أنا أعتقد سندخل في فوضى يعني عارمة للمؤسسات. مع عدم الاكتراث إلى البرلمان هذا الموضوع آخر سيادة النائب. عدم حضورهم، عدم حضوره لأنه طالبوا بالحضور، علينا فرض هذا الموضوع. نعم. يعني